ممكن نحطه بقشره وممكن نحطه متقشر. انا فضلت احطه بقشره النهارده في الوصفه ديت علشان خاطر ممكن يستوي كده مع اللحمه ويتوه، فانا بحبه اقشره كده واكله وانا معايا كوبايه عصير طماطم وربع كوبايه خل وربع كوبايه زيت. دي تتبيله اللحمه. ومعايا معلقه صغيره مليانه 7 بهارات ونص معلقه بابريكا ونص معلقه فلفل اسمر ونص معلقه كمون وملح. هنحط الاول البهارات كده على اللحمه وروزماري. روزماري بيدي ريحه جميله جدا لوصفتنا النهارده. طبعا السبع بهارات اساسيه. بعد كده هنحط الطماطم والخل والزيت. دي بقى التتبيله بتاعتنا النهارده بتاعه ورقه اللحم.